aplauso pa' mami y papi, porque en verdad rompieron. Bon، اليوم ماشيين للنمسا مع بعضنا باش نفرجوا في الطرح متاع تونس ضد النمسا، ومن نعديو طرية في ايامات في فيينا نستكشفوا المدينة. Bon، انا قريبت لي برشا النمسا، donc باش نمشي بال train. حبيت ناخذ ال train وباش يكون vlog مزيان ان شاء الله. هذا بعد ما خديت كرهبتي، انا ما كنتش في بالي باش ناخذ كرهبة بالسرعة هذيك وفي شهر ماي. توقعت انه باش تاخذ لي الحكاية وقت اكثر اني نقعد نلوج عليها. في بالي باش معناتها باش نمشي لاوستريا ومن بعد نروح ناخذ كرهبة. يا اخي بالزهر معناتها الحكاية طلعت اسهل برشا من اللي توقعتها، والكرهبة مشيت شفتها الحمد لله طلعت مريقله. حبيت نمشي لها في معناتها road trip، لكن برشا حس. باهي. Ich sehe es nicht. Welcher Nummer? هذاك التويكا جاي من فيينا. هاكا هذاك vraiment هذاك اللي نرجعوا فيه او في 9 قريب. ان شاء الله ما نقعدش نمشي برشا، خاطر شي حسب ما فهمت فما برشا، فما من غاديكا وثم من غاديكا بعد ريت هذه توفا تدخل من غاديكا تلقى بلايص اخرين تدخل فيها. Mais نستناو. يا ريت تكا هونيدي طلعت صحيحة. هذاك هو، هذا هو ال train متاعنا. هيا بسم الله. طول دوم تدخل التواليتات في وجهك. وانا بارد، خلينا نشوف بلاصتي انا. يعني هذوما الارقام نتاع البلايص. 61، 61، 61. عطينا هذه بلاصتي. شبيب المقلوب هنا، شبيب المقلوب حطوها لي لعنة الله لبليس. ان شاء الله ما يجي حد يقعد حدايا. ايوه طلقنا. تويك وصلنا للحدود بين هنغاريا وبين اوستريا. الحق معبي برشا train، برشا عباد، كلهم رجال كبار وكلهم يشربوا. ربي يهدي، ربي يهدي وربي يتوب عليهم. خويا انا خليقي دارت juste من ريحة الشراب كهو، باش تفهم انت الريحة برك دايرت لي خليقي. خلي عاد هما من اللي طلعوا هما عرفت juste او شدت كاس هكايا ويدور بيه وتشن تشن مع العباد الكل. هذاك شنو هي الجو، يصب كاس ويقعد يدور بيه في ال train كلهم، بعدك يعمل تشن تشن مع العباد اللي يشربوا كيفه. Bon، لا ما خزر لي متاع زعما نعطيوه ولا لا، زعما نشربوه معانا ولا لا، اما باين ما مانيش نتاع الشراب، فهمت كيفاه. Mais في الحالات الكل المناظر طبيعية ما ثماش برشا، عادي على الاخر. الطريق ما فيهش كل انا كارني زدت لوجت قبل ما خديت ال train الحق. Bon، ك expérience مش خايبة، طولة طرف الثنية تويك عنا من 11:30، تويك ماضي ساعة ونص، عنا ساعتين، نزلت نص ساعة ونخلطوا ان شاء الله لفيينا. Vraiment وصلنا لفيينا تويك. يا اخي يحكيوا allemand في فيينا، في اوستريا يحكيوا allemand. خاطر في Hauptbahnhof، وانا قاري allemand قبل. Hauptbahnhof معناتها محطة Bahn هو القطار، Bahnhof هي محطة القطار، Haupt معناتها الرئيسية. الحق ضايع البلاصة طريف، mais لقيت لك زيت منين. اليوم جاي ورايا هذا. والله كبسوني اخر. Bon، ما كبسونيش، خاص كان يقعد. لا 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 لا، ما عجبونيش، ما عجبونيش في هذه برجولية، ما عجبونيش. ومو عنا رجال في هنغاريا لهنا، ما همش رجال صح. OK، حطيت التويكا، خديت شو اسمه تاكسي انا نستنى فيها، وخديت ساندويتش باش ناكلو. Do you speak English? Yes, a little. Ah, I just discovered that people speak German in Austria. Yes, they speak. It is language here is German. Ah, really? Yes. German like Germany. There is not like language, Austrian language or something. No. But here everybody speak English. Ah, really? Yeah. Everybody can speak a little English. It's a good thing for foreigners. Yes, everybody here. Ah, you're Turkish. Yeah. Ah, you didn't tell me about that. I was thinking you're Austrian the whole No, time. I am from Turkey. Ah, nice to meet you. I've been in Istanbul. No, I am from east of Turkey. Ağrı, Ah. where Turkey border to Iran, Armenia. What does تشكرا, right? تشكر، شكرا. شكرا خليلة. Have a good day. Thank you very much. ما قلت لكمش انا عندي شكون باش يجي معايا. عندي طفل صاحبي من تونس، كان في فرنسا وجاي تويك لهنا باش نمشي مع بعضنا للطرح نتفرجوا فيه مع بعضنا. هو اللي خذا ال Airbnb هذايا. خلينا نشوفوا شنو ذوقه في les Airbnb. ترى 0 0 1. اوه، وهي الدنيا انا نجبد فيه هو يدز الباب وانا نقول شبيه ما تحلش. شتا تصب عاد، مو باز باز، يلزم شتا تصب، ما خاطرش انا جاي. والله شادة بالشتاء. هذا الفرش الاول، هكا تنجم تغطي من هنا تفرج الشتاء غاديك، ومن هنا تدور على تلفزة، كوجينة. هذا الفرش الثاني. اي والله مزيانة، مش خايبة، ça va. يلا نمشي ناكل حاجة. هاي خلينا نشوفو الساندويتش اللي اقترحته عليا الطفلة، بنين ولا لا. مليقل. خرجنا نعملو في دورة كان في المترو حسيت. هما حاجتين يدعموهم، يدعموا كل شيء من الاخر. الجماعة دكمة وفلسطين مرضين، لعبة الكل. شنو جماعة هذوك؟ ما عرفتهمش جماعة هذوك. هون جماعة عليها. الجماعة نتاع ليه نحكي على العلامات الأخرى أنا. صحيبنا يحب ياخذ حاجة من عند حلوة ولا شنية؟ شنية؟ شنو طلعت؟ وشنو هذا؟ أنا ما نعرف، أنا مش نجرب. ايش خلينا نشوفوها شنو هي. شنو اللي من فوق هذاك؟ اعطينا رايك. ما ذوقش ولا ما ذوقش. بس فيها alcool هذوك. انا جبته اكحل. اكحل. باهي باهي، اكحل اكحل. مليون. يا اخي ما عندنا اكحل. احنا جينا نعملوا في دوره في musée نتاع musée لقيناه بالزهر، apparemment هذا اكبر musée في البلاد هذيا. كرنا خذينا guided tour خاطر شي ندورو في ال partie نتاع الاثار نتاع العالم الكل، برشا حضارات، برشا امور، واحد داخل بعضه فيها. وماذا بيك ديما musée، نصيحه، اذا كان مش تدخل ولا تشوف musée، ماذا بيك كان لقيت guided tour خذ guided tour. احنا ما حبيناش ناخذ guided tour، زعما مزروبين وما عندناش وقت وكذا. ما هو في الحالات الكل قعدنا معناتها we trying to guess شنو الحاجات هذوما. اوكرانيين ولا رواسي سوكا تعمل يخموا، اسمعني، يخموا في المواطن، يخموا في راحة المواطن هكا ولا اشرب ماء قال. كيما سبيل هذاك، خذ من سبيل نظيف عندك. Quand même bro، حاطين لك واحدة في الكياس نتاع الشط، منك تشرب ماء منك تنعوش. البلاد ما فيهاش برشا معناتها برشا حاجات، اما تحسهم كيما اش قلنا احنا مضخمين. تحسهم classe برشا، qualité درا كيف نية. حاجة ركزوا في القاع، اش نقول لهم؟ ركزوا في القاع على العباد هذوما الكل تو والدنيا ماشي مسخة. معناتها المشكلة ماهيش راهي في البلدية متاع تونس ولا مشكلة في احنا، معناتها في الدولة اللي ماهيش قاعدة تنظف. خاطر شي يشوف كان تلقى وسخة في القاع معناتها قول لي ترى هاك من العباد هذوما الكل قاعدين يتحركوا، هم مش مسخين، فهمتوني كيفاه؟ مش كيف ياكل يطيش وين ما جا، ولا تلقاش حتى بونة تاع السيجارة ما تلقاهاش. تفرج تفرج كيس كيف نوا. ها ها نتحداكم. ها ها هاي نزومي غاديك، ها كيس الكل نظيف. Donc هذوما ماتوا في بوسنيا، عاملين عليهم فازات هنا عرفنا. Donc غاديك زعما كل واحد حاطين بجنبو معناتها صبابط نتاع ولاد ماتوا زعما. من نصارى يعني صربا يعني في بين صربيا هنا يعني في بلد واحد قتل أكثر من 3000 سكان يعني مسلمين يعني في عدة أسابيع. ولكن في جميع أنحاء بوسنة قتل يعني أكثر من 100,000. أنت من وين؟ كيف تعرف من عربي؟ بوسنة. أنت من بوسنة؟ نعم. تتكلموا عربي؟ يعني قليلا. كنت في مصر يعني شوي. أكيد، يحكي عربي مكسر، انتو كيف نو؟ مصري قال لك. كان في مصر، مش مصري. لا كان في مصر. هو من بوسنيا. خذينا قهاوي فيهم كمية شوكولاتة تفجع، ربي يستر وكا. مش نايم مش شم شم. هي حلوة وبنينة. شوكولي، قهوة شوكولي. باهيه باهيه. لا. شبيه؟ حرقتني. حلوه، المشكل حلوة اللي قهمه. اه يا. هيك تذكرت الشوكولاته. فرج فرج الاخر غادي. ندورو في centre ville وشي ما ثماش توانسة جمله، وقفنا كان واحد هكا هو. ان شاء الله غدوه في الطرح ما نمشيوش نلقى رواحنا وحدنا. بلاش شنو ايش قال لك نلقى رواحنا زوز هكا هو هكاك. Normal. ما ثماش توانسة جمله، انا من قبل واحنا ندورو في ال centre. ها غريبه. جينا تو كركشين لهنا كاو باش نشوف النهار هذايا لهنا، نمشيو غدوه عنا طرح وكاو. اوستريا الحق ولا فيينا صغيرة برشا بالجوليه، ما هيش درناها كلها في نهار برك، معناتها ما عادش لقينا حتى بلاصة نجمو نمشيو لها. هذيك هي، اما en général حلوة برشا البلاد، مش خايبه، مش تاع تقعد فيها برشا. حيت bonjour به يوم نهاير الطرح قوموا ندوشوا الطرح 2:45. نعرفش بيني هكا نغسل الكاميرا حسيت خاطر شي شباك قدامي. تجري. نزلت حتى فيديو esthétique ما صورتوش، انا بتركع من الكاميرا. هي خاطر الكبسول مش original، ما تجيش كبسول ستاربكس حتى في ماكينة نسبريسو. والله يعطيهم. لبسنا المريول déjà من البارح احنا لابسينه. انا بطيش نعمل دورة في centre ville نحلو الوقت. بزهرنا طقس كيفاش يقولوا خياب خياب برشا، بردت الدنيا طريف، رصت لي لبست فوق منه واحدة هذه كهو. استر الله. هاي باش نعمل قهوة ومن بعديك نمشيو للاستاد. هما جماهير النمسا من غاديك وهذوما التوانسة من هنا. منين شقوا يا اخي العباد؟ الالوان كي بعضهم. ياسر الالوان اقرب لبعضها. Unseres Nationalteams für die WM. In wenigen Tagen geht's los und wir wissen natürlich auch schon den Spielplan. Es gibt ja jetzt einmal in der Gruppe. Singt's einmal mit, alle. Auf geht's! Eine Trauerminute abhalten und ein besonderer Freund von ihm und auch فصينا على بكري باش ناخذ على بلاصة في المترو، خاطر بعدك شنو حلو هكا. تونس حياتك شتاويك خاسرة 1-0. ما نصورش كاش نرجعوا في النتيجه، نرجعوا كان بلانتي، صعيب برشا كان باش نجيبوا بلانتي. هما جايبين ورقة حمراء. يطلعش يماركيو يوسف.